لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الْحَقُّ الحمد لله الذي جعل لكل امة منسة ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة وعلم التوحيد وامر بالاسلام الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بإقامة الأحسان وبغلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله ويا لهم وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر إلا إله أما بعد فاعلموا أن يومكم على تسكين مع اعمال اخرى قد سبقت في قبل هذا العشر ذبح الاذنية في الاخلاق وصدق الدنيا وبين نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم وجودها وفضائلها وتوضع علماء امتي سكنه في كتب الفقه مسائلها الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاه والسلام ما عمل ابن ادم من عمل يوم السحر احب الى الله من ميراث الدم وانه لياتي يوم القيامه بقرونها وأفعالها واغلافها وان الدم لا يقع من الله بمكان قبل ان يقع في الارض بها الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر, والله أكبر, والله أكبر, والله أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأواحي قال سنة جديد إبراهيم عليه السلام قالوا فما فيها يا رسول الله قال بكل سارة حسنة قالوا فالصوف يا رسول الله قال بكل سارة من الصوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام ما وجد ساعة لأن الوحي فلا الوحي فلا يحضر فصلانا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر, أكبر إلا الحمد. وقال ابن عمر يوما يوم بعد يوم الأضحى وعن علي مثله وهذا بعض من الفضائل وتعلموا من العلماء المسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال <سؤال> الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك فاخترها لكم لتكبروا الله على ما وبشر المحسنين الله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد الحمد لله الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد من يعطيهما فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وذلك على محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي يا أبو بكر وأشدهم في أمر الله وعمر وأشدهم حياء وعثمان وأمطارهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله الله تغفر للعباس به مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر نفسا الله الله في أصحابي لا تتخذوا غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم وقير امتي قربي ثم الذي يلونهم ثم الذي يلونهم السلطان لله الله في الارض من اهان سلطان الله في الارض اهانه الله اللهم انصر من نصر بنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر على اللهم انصر على سائر المسلمين خصوصا على مسلمين فلسطين والكشمير اللهم احفظ على الكفره واليهود والنصارى والمسلمين الذين يظلمون على المسلمين ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء القربى يدفع عن الفحشاء والمسكر والبر يعيدكم لعلكم تذكرون فاذكروني اذكركم واذكروا لي ولا تكفرون الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله إلا الله والله أكبر الله أكبر لِلَّهِ الحق، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر إلا الحق، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الحق الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر اللهم الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر اللهم الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر اللهم الحمد.